Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. اليوم رانا رايحين نديرو انصامبل ولا رايحه ندير لكم البسبوسه تراديسيونيل تاع زمان. بون واش نسحقوا في البسبوسه ديالنا؟ نبداو بسم الله. نبداو قبل بلو سيرو، اللي عندنا لو سيرو عندنا لو بسكوي. نبداو باللو سيرو ديالنا. واش نسحقوا فيه؟ نسحقوا 3 كيسان تاع الماء، نسحقوا كاس تاع السكر ولا 3 كيلات الماء كيله سكر. وي بيان سور على حسب السنيوه ديالكم اوسي فو دوبلي لي ميزور كيما قلت لكم، يا تنقصوا يا تزيدوا. فوالا كيما انا السنيوه ديالي ماشي بون، من بعد نقيس لكم نشد لكم لي ميزور ديالها، ماشي الصغيره كامل، هذيك تاع البقلاوه يعني خدمت لكم بها شحال من مره اللي فوقها. فوالا معليش من بعد نعطي لكم لي ميزور ديالها اكزاكت. انا حندير 6 كيسان. السادس نزيدو، لازم نكملو. لو سيزيام هاوليك، يعني تسمى انا جي دوبلي. نتوما ديروا 3 كيسان. انا كوم البسبوسه يحبوها اي اون بليس دو سا كو ما تفسد لكمش، ديروها دون اون بواط دو كونجيلاسيون وديروا لها ديروها دون اون بواط دو كونجيلاسيون، ديروها في الفريجيدير باسكو مع دوكا سخانه يتو تفسد لكم. لازم ديروها في البروده باش ما تفسدش. نسحقوا اوسي قلت لكم انا درت 2 كيلات بلوتو 6 كيلات ولا 6 كيسان ماء. نتوما ديروا لا مواتيي سي فو فولي على حساب الاخر ديالكم، السنيوه ديالكم بلوتو. انا حندير 6 كيسان ماء مع 2 كيسان تاع لو سكر. هاوليك كاس واحد. فوالا 2 كيسان، 6 كيسان ماء 2 كيسان سكر. اي بيان سور درت 2 طرونش تاع السيترون هامليك كيما راكم تشوفوا فيهم. لازم لو سيرو يحب بزاف لو سيترون. ديروهم فوق الفورنو واحد 15 مينوت، جوست تشوفوهم برك، تشوفوا لو سيرو ديالكم غلا، زيدوا له 5 مينوت برك وطفوا عليه. هذا ما كانوا نخلوه يبرد باسكو من بعد كي نشربوا البسبوسه ديالنا، البسبوسه لازم جوست نخرجوها من لو فو نديروا لو سيرو يكون بارد. فوالا لو بسكوي ديالنا واش نحتاجو فيه؟ نسحقوا 6 حبات بيض. انا درت 6 حبات بيض متوسطين على حسب السنيوه ديالي. هاي ليك هاي السنيوه ديالي، نقيسها لكم برك. فيها 37 sur 30 37 على 30. فوالا 37 سنتيم على 37 sur 30، 37 على 30. فوالا انا السنيوه ديالي ترفد لي البسبوسه ديالي فيها 6 حبات بيض. كما قلت لكم شاك فيديو اي شاك روسيت نقول لكم فو ديفيزي لا روسيت على زوج لي زانغريديون اون دو. فوالا نزيدو كاس حليب، هاوليك كاس حليب، كاس زيت، نزيدو كاس سكر ما عمرتوش، ناقص واحد 2 دوا، ناقص 2 دوا هكذا. وريت لكم شحال مخطره كيفاش نقيسو تاع لي دوا، بعثتولي وفهمتكم هكذا. ناقص 1 دوا هكذا، ناقص 2 دوا هكذا. هذه هي، هذا هو الميزان تاع قيس
صباع قيس زوج صباعتين. فوالا انا نقصت باسكو على جال لو سيرو باش ما يجيناش بزاف فيه لو سكر. نسحقو اوسي. شوفوا حبيتو ديروا بسبوسه فغي بسبوسه لازم يكون عندكم زاز سيترون، لازم باسكو تحب بزاف القارص. فوالا نزيدو نسحقو تاني لا فاني، نسحقو لا نوا دو كوكو، لا نوا دو كوكو. فوالا هذا ما كان سميد باش سميد نسحقو واحد زوج كيسان وربع هكداك. فوالا نبداو بسم الله. حبات بيض نزيدو لو سكر هذاك اللي قلت لكم عليه باش نوريكم برك. شوفوا كيفاش يجيكم موسو. هذا هو السر ديالو. واش نزيدو لو زاست هذاك، الزاست. الزيت ما نديروهاش على فوا دو بريفيرونس. انا نحركو بالباتور ديالنا، بالباتور ولا بالفوي مانويل ولا ليسونسيال. فوز اسيي كو لازم يخرج لكم او موان هكذا في لو كلير ويجيكم شويه موسو بور لو ريوسير ويجيكم هايل. ندير انا نص كاس ونكمل. كملت هذاك النص كاس زيت اللي بقى اللي قعد لي بلوتو. نكملوا لو لي الكاس تاع الحليب. نزيدوا لا فاني، نزيد مغرف تاع قهوه تاع لا فاني. كيما قلت لكم يحب بزاف الزاست، الزاست دو سيترون. فوالا نوجدو باسكو نهضر قبل ما ندير بوز كيما قال واحد، باسكو على جال لو بروي. راني نشوف. نزيدو نديرو كاس ناقص دو دوا. هاوليك تاع لا نوا دو كوكو. هايليك دو دوا، هايليك ناقص دو دوا تاع لا نوا دو كوكو. ونسحقو تاني دو باكي دو لوفور. نسيت ما قلت لكمش. دوك مع الاخر باش نحتاجو سميد. اللي حبيت دير بسميد رطب دير بسميد رطب، اللي حبيت بلو موان. لو موان هدايا المتوسط رايح رايح لا سمول فين، رايح للرطب. فهمتوني؟ يعني البسبوسه اصلها ما تجيش بالرطب، الاصل ديالها جامي يجي بالرطب. باش تجيكم هكداك شغل محبه كي طيب تجي معسله بزاف بنينه، بزاف مازالني في بزاف. بعثولي كامل في البريفي قالوا لي لا روسيت اللي درت لكم علاش اللي درت لكم فيها لو غاتو هذاك اللي بدون بيض. قتلتكم بكلمه بزاف. نزيدو دو باكي دو لوفور شيميك. نديرو درت كاسه نحركو ونزيدو ابخي.
نزيدو لو دوزيام. الكاس الثاني، ونزيدو معاه مغرفه فارينه، اون كويير سوب دو فارين. نزيدو هايليك لا كويير سوب تاع الفارينه. سي بون. قلت لكم يحتاج 2 كيسان ل2 وربع على حساب لا سيمول، على حساب السميد. انايا 2 كيسان معمرين مع مغرف فارينه. هاو كيفاش يجيكم. نجبد برك لا سباتول كيفاش تجيكم لا تيكستور ديالو. هايليك شوفوا. هاوليك نحط لكم شويه التليفون. ها شفتوا لا تيكستور ديالو، القوام فوالا. هكذا لازم يجيكم بور لو ريوسير. بون كيما راكم تشوفوا هنايا تخلوا لو ميلونج هذاك تخلوهم موا 2-3 دقائق داخل لو ريسيبيون. وعلاش؟ على جال باش كيما على بالكم بليك سميد يشرب بزاف سواء الماء ولا كيما هنايا شرب كامل. شوفوا كيفاش تقال شويه بارابو، يعني كيما وريته لكم من قبل دوكا. شوفوا كي راني نفرغ فيه في السنيوه، شفتوا كيفاش تقال. يعني لازم تخلوه 2 أو 3 مينوت يريح شويه، فهمتوني؟ ويجي كما راكم تشوفوا كيفاش يجي. يعني راكم تشوفوا في الصوره هي التي تعبر. فوالا. ونديروه او فور اللي كنا شعلنا له من قبل. يطيب من التحت في من الفوق. فوالا. هاوليك بعد ما طاب كما راكم تشوفوه بيان دوغي. منقدرش نفدو لكم باسكو راه سخون. جوست تخرجوه من لو فور. لازم تشربوه بلو سيرو هذاك هكذاك بارد. فوالا. بسم الله. على بها قلنا نسبقو بلو سيرو، لازم يبرد. قد ما ديروا لها قد ما راهي تشرب فيه. لقيتها شربت بيان كيما راكم تشوفوا فيها. هايليك مازالها يعني تلصق من الفوق. لا ديكور كيما ما نقول لكم كل واحد يديكوري كيما يحب. انا حندير لها لا نوا كوكو من الفوق، نرشها بشويه تاع لا نوا كوكو، يعني اسهل ما يكون. سيوها يرجعوا لي الخبر، قولوا لي فو كومونتير. هايديك دوك نقسم لكم. نزيد نخليها حتى وين تبرد بيان، مي نقسم لكم. عباكم والفت لو لايف، والفت حتى نقول لكم نقسمها لكم دوكا قبل ما نكوبي. جو اوبليي كو سي اون فيديو. نخليها حتى وين تبرد بيان ونقسم لكم مع مورسو. فوالا هكذا. فوالا هايليك دوك نقسم معكم ان بتي مورسو. شوفوا ميم كي نقسموها شوف نجوم خير. فوالا شوفوا كيفاش تجي محبه. بور باش تعرفوا بلي vous l'avez réussi ولا vous avez réussi votre بسبوسه. هايلك شفتوا كيفاش تجي محببه، شفتوا تجي شغل كي طعم. هذه هي لا فغي بسبوسه بلا سمول موين كيما قلت لكم. très bonne. لو زيت دو سيترون هذاك
شربتها بيا، ما جاتش يعني بزاف سكري. هايلك هايلك، هذه هي نوتخ روسيت تاع بسبوسه. هايلك فوالا، هذه هي بسبوسه ديالنا كيما وريتها لكم. ان شاء الله نكونوا ما تقلناش بزاف عليكم، كنا خفاف وظراف. ان شاء الله فوزالي لا ريوسير وتجيكم بنينه هكذا كيما درتها انايا، وتجيكم هكذا بوكو بلوس محببه. لازم ديروه بالسميد موين ولا ديروا لي ميم زانغريديون كو اللي عطيت لكم، تخرج لكم هكذا لا غوسيت اللي نعطيها لكم ديروها كيما عطيتها لكم، تخرج لكم لا ميم، ما زدت ما نقصت فيها. فوالا. واذا عجبتكم كيما قلت لكم ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه. فوالا. فو كليكي سور لا كلوش هذيك توت باش يلحقوكم كامل مي فيديو. ديسي لا تهلاو في رواحتكم. لا بروشين فيديو ان شاء الله اذا كنا ملحيين.